قل لمن يفهم عني ما أقول، فصل القول فذا شرح يطول. قل لمن يفهم عني ما أقول، فصل القول فذا شرح يطول. أنت لا تعرف إياك ولا تدري من أنت ولا كيف الوصول. كيف تدري من على العرش استوى؟ لا تقل كيف استوى، كيف النزول؟ كيف تجلى الله أم كيف يرى؟ فلعمري ليس ذا إلا وصول. هو لا أين ولا كيف له، وهو في كل النواحي لا يزول. جل ذاتا وصفات وسائل